ابو يسوي ويا بنته ويقول لها انا ابوك احسن من الغريب. اي ولا حد يجيني يستشرف براسي، ادقكم دق والله العظيم اللي تستشرفون. تعالوا سمعوا. لا ابوي اخذني الفندق شريفه، نزعني ملابسي، قلت لا، لا، ابوي لا. شلون تنام وياي؟ انا ما ايوه بدينا، احكي لي شنو الموضوع؟ بس احنا ما انت المفروض كنت تبلغيني تبكي من راح لا راح اخذ المفروض من اول بس ادنا منها حتى تطلع منه. ما اتحمل هذا الحكي، انا ما اتحمل. يعني هذا واحد انا لو من عندي هذا خليه لسان مال جريديه واكتله واخلص من عنده. يعني هذا لا هو مجرم، لا هو حيوان. مخافة الله مو لا هو وحش. يا مخافة الله، وين مخافة الله بالموضوع؟ اذا هو هيك يسوي وياك ومعذب جهالة ويضرب ذاك. اي والله يسلسلنا بالسلاسل، شهد الله. يسلسلكم بالسلاسل؟ إي والله. شنو حيوانات؟ روح جيب الصونده، خليه يضربنا بيها، روح يا روح. وين الصونده؟ خلينا نسمع بنين، احكي لي شنو صار وياك؟ انا كنت بيت عيالي. بيت عيالك؟ اي. سمعوا أنا سمعوا. جبت. كلام قوي، سمعوا. جايبه. جايبة. ثاني الي 6 ايام. زين. اجى ابوي اتفق ويا زوجي، قال له اخذ بنين على مود ترجع امها. زين. قال له ما يخالف، اجاني قال روحي، اخذوا عمره ابني الثاني. زين. عمره سنه، اخذوه من عندي. من اخذ من عندك؟ هو زوجي. زين، ليش اخذ من عندك؟ لان ابوي قال له عوفه يمه. زين، تمام. جبت اللي عمره 6 ايام. زين. وجيت وياه هنا، قال لي يومين وارجع مرتك لها. زين. ورا يومين امه ما رجعت. ورا يومين امه ما رجعت لغاد. زين، انت بقيتي هنا شنو، محبوسة؟ خلاني هنا موجودة، ورا يومين اخذ ابني ووداه لهناك. زين. فطنة من صدري وداه لغاد. زين. قلت له ابويا جاي الرضعه ومو زين عليه. زين. قال لا، الحليب اللي بصدرك ذبيه زين. على المغسلة، عادي ابنك خل يرضع من هناك. زين. قلت له تمام، لان انا اخاف من عنده. خاف من هذا شو يسوي يعني؟ حاط له صونده ومسدس وقافل الباب وخاف من عنده. زين. والبيت كله متروس كاميرات. زين. يعني ما اقدر اطلع. زين. ودى ابني. ليش ما عندك تليفون انت؟ لا ما عندي. ما قدرت تتواصلين ويا رجلك تقول له تعال هذا شو يسوي؟ لو هو اصلا متفق ويا رجلك لو اصلا ما هو اتفق ويا رجلي، قال اريد ما يعني بنتي اريدها وياي. زين. ومن خابره. زين. ودى ابني، ورا يومين قال له خابره. زين. قال له بنين طالبه الطلاق. زين. قال له هاي هي، واحنا حاضرين يم المومن. زين. رحنا طلقنا وكملنا. هاي يعني طلقنا. طلقك؟ طلقنا. شنو طلاق طلقك؟ مومن. شلون طلقك يعني؟ طبينا يم المومن. زين. طلع المومن برا، قال بابا راضية بالطلاق؟ قلت له انا اخاف من ابوي ولا تقول له، لان عمتي كانت موجودة تقول لي لا طبيت وكنت اريد رجل، رجل ما يريدش. زين. قلت انا لا، رجل ما يريدني شلون؟ زين. يعني اروح فيها يقتلني خلاص. قلت لهم انا طالبه الطلاق ومتنازع عن الغايب والحاضر وعن الدخان. زين. خليته وجيت وياه. ثاني يوم اخذنا الفندق شريفه. فندق شريف وين صار هذا؟ هذا اللي يجيبون بيه اعراس وهاي. زين، وين صار بيا مكان؟ ما ادري والله، بس هو بشريفه. ها هناك بشريفه؟ اي. هاي خوش خوش هناك، اي. بشريفه يوم كامل هو على اغتصابه، ينام وياي، ينزعني ملابسي كلهن وينام وياي. اقول لك بنيتي انت تحكين حكي خطر، شنو يعني؟ انا ما دا استوعب هذا الحكي. انا ما دا يعني بس ما ادري باين علي، بس انا ما دا استوعب هذا الموضوع، يعني فعلا هذا بدك تكذبين علي، ناصبه علي. حق ما الحسن حسن. لا تحلفين، انا ما تحلفين، بس انا ما دا استوعب الموضوع. زين، هو ابوك لو خاف مو ابوك؟ ابوي. شو خاف مو ابوك؟ لا ابوي اخذني الفندق شريفه، نزعني ملابسي، قلت له ابويا شلون تنام وياي؟ انا مرة يعني متزوجة وهاي. قال ابويا كان رجال غريب احسن من عندي. شلون؟ لا ابوي. سمعتوا بذاناتكم؟ لو ذاناتكم مسدودة، سمعتوا؟ سمعتوا لو لا؟ مرات من ننقل لكم معاناة ناس هيك تجون تستشرفون براسي. هاكم شوفوا صورة وصوت. شوف الناس وين واصلة. لا اله الا الله محمد رسول الله علي ولي الله. غير هاي ما اقول. خلاص. بس رب العالمين يباوع عنا. مدى استوعب انا؟ مدى يدخل بعقلي؟ مدى يدخل بعقلي؟